السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو وجدت لكم 5 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 داسيا دوستر مازوت موديل 2015، الضريبة ديالها 700 درهم، ضاربة 114,000 كيلومتر، كاينة في مدينة كازا، الثمن ديالها 12 مليون. واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 داسيا لوغان مازوت موديل 2019، ضاربة 140,000 كيلومتر، الصباغة ديالها d'origine، طوموبيل نص عمارة، كاينة في مدينة فاس، الثمن ديالها 8,140,000 ريال. واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 سيات ليون مازوت موديل 2008، 8 ديال الخيل، ضاربة 197,000 كيلومتر، فيها الزاج électrique الخدام، فيها la clim وفيها الجوانط الومنيوم، كاينة في مدينة تمارة، الثمن ديالها 7,160,000 ريال، كاينة شوية المفاهمة. اللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 داسيا دوكير مازوت موديل 2019، كاينة في مدينة فاس، الثمن ديالها 12,160,000 ريال. واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 داسيا لوغان مازوت موديل 2012، troisième main، jamais accidentée، فيها la clim، الزاج électrique ب4، الثمن ديالها 5,160,000 ريال، كاينة في مدينة كازا. واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.